tout de suite les pros de l'auto, le conseil du jour, باش نشوفوا مع سليم كيف نجموا نستهلكوا أقل كاربورون. الكاربورون غلي برشا واحنا اليوم باش نعطيو 7 كونساي. 7. الكونساي الاولاني ان نتفقدوا العجالي نتاع الكهرباء على خاطر البريسيون نتاع العجالي كي تبدا ناقصه الكهرباء تولي تاكل 5% اكثر من النورمال اللي هو ماهوش شويه. الكونساي الثاني ان نتفقدوا القطايع نتاع الكهرباء على خاطر اي قطايع ديفيكتيوز ولا ليكيد ما عادش يقوم بمهمته راهو يخلي الموتور يعطي برشا انرجي باش يخدم كوريكتومون دونك يكونسومي اكثر والكونسوماسيون تنجم تزيد حتى ل 30%. هذاك علاش الديار الكل صدري ديما يريكوموند انك تعمل لونتروتيان في وقته حتى قبل وقت الساعه. الكونساي الثالث ان نحاولوا نقصوا الحموله الزايده على الكهرباء، كل ما نزيدوا 100 كيلو في وسط الكهرباء كل ما تزيد الكونسوماسيون 5%. والكونساي الرابع صدري اللي ما نعطيوش انتباه كبير مي هو تري امبورطون ان كل ما نعبيو للكاربورون لازمنا نتفقدوا البوشون مسكر بالكدا على خاطر كي يبدا البوشون يتنفس ياكل 5% كونسوماسيون زايده. مش ياكل فما اون ايفابوراسيون اللي نضيعوا 5% من ليسونس. الايفابوراسيون تخلينا نضيعوا 5% من الكاربورون. والكونساي الخامس ان ما نخليوش الكهرباء تسخن برشا الصباح، نفوتوش ماكسيموم دقيقه صدري مهما كان الطقس بارد ومهما كان نوع الكاربورون اسونس ولا مازوت. اي مع كونتر بارتي كي نخرجوا نسوقوا بها لازم جوستومون لازمنا من الاول نعملوا او موان 10 مينوت نمشيو ان موان ريجيم ولا با ريجيم، ما لازمنوش نطلعوا في لي فيتيس وفي لي اكسيليراسيون باش الموتور الساعه يتزيد بالكدا قبل كل شيء. زالنا كونساي على الفيتيس، كل ما نقصوا 20 كيلومتر في الساعه من الفيتيس نتاعنا كل ما نربحوا 20% دو كاربورون. ديرني كونساي اكزاكتومون. لو ديرني كونساي اللي هو الفرام موتور هي التكنيك الوحيده في السياقه اللي تكونسومي 0% دو كاربورون، على خاطر برشا عباد يستعملوا لو بوا مور وقت اللي يجيو ينقصوا في الفيتيس يقعدوا نزين على لومبرياج ولا يحطوا بوا مور، هذيك تكونسومي انتر 1 et 2% دو كاربورون مي لو فرام موتور 0%، دونك نحاولوا لو ماكسيموم نستعملوا الفرام موتور. فوالا. داكور ميرسي بوكو. ميرسي. فوالا تنجموا تطبقوا لي كونساي هذا وتشوفوا الفرق. حتى قدام السياق l'écran كبير، c'est un écran des compteurs numériques بتبيع 12,3 pouces، une instrumentation مزيانه lisible، عندنا في الوسط الكهرباء موجوده وتعطينا لي بارامتر مثلا كي نحطوا الريغولاتور دو فيتاس ادابتاتيف، ولا كما قلت لكم عندنا دي كابتور تقرا زاده لي بانو سيناليزاسيون. والبلانش دو بور مزيانه برشا، سي صوبر سي فلويد سي سامبل، باللاسير هذا فاسون الومنيوم بروسي مغلفه بالجلد، عندها زاد الشكل نتاع لي زايراتور دير على جناب ماشيين بالطول، تري اوريجينال، الانتيغراسيون نتاعهم هايله، الجوده خارقه العاده. كيما هوني مثلا عندنا الفلس نتاع الميموار نتاع لي ريغلاج الكتريك نتاع الكراسي موجودين في وسط البافل، فريمون جوده باهيه، بوكو دوبسيون زاده، توا بانوراميك اوفرون، كراسي بتباع بالجلد ا ريغلاج الكتريك كيما قلت لكم، ريغلابل سور 8 ديريكسيون، شوفون زاده كي تبدا بارده نجمو نسخنوا الكرسي، وعلى العكس خاصه في تونس كي تبدا سخونه ينجم يولي فونتيلي يخرج هواء بارد، تري براتيك كي نعرفوا اللي الجلد في سما يسخن.
نيفو سيكوريتي كهربتنا اليوم اومولوجي ان اوروب كيما قلت لكم. عندنا دي زيرباك قدامنا على جناب، دي زيرباك ريدو زاده يخرجوني من الفوق، فريناج اوتوماتيك دورجونس زاده تفريني وحدها اون كاد دو شوك. الشاسي هو بيدو مخدوم اون اسيي ultra haute résistance. دونك ما خدموش كان الديزاين والتكنولوجيا حتى نيفو سيكوريتي عندنا ما نقولوا عليها. تقرا دونك لي بانو روتيي الشيء هذا يرجع للي كاميرا فرونتال، الكاميرا فرونتال اللي موجوده هوني ورا الريتروفيزور، et les 6 capteurs اللي موجودين في الكهرباء. عندنا الكل في الكل 5 كاميرا منهم واحده دي في ار تسجل الطريق على طول كيما كاميرا دو سيرفيونس تصلح اون كا داكسيدون ولا كي تصير لنا اي حكايه. بيان سور 5 كاميرا، الكاميرا دو ريكول ما تنجم تكون كان 300. دولار الدوبل كوش وفي سياقتها على الاوتوروت وين نجمنا نسوقوها اليوم، ولا في وسط البلاد لونها نتاع كارتاج ولا زناقي سيدي بوسعيد avec une direction assistée خفيفه et un très bon angle de braquage. نكملوا حلقتنا توا منين بديناها في الشوروم بي واي دي. أورو ريبار، قطع غيار لجميع أنواع السيارات، جودة وضمان وسوم مناسب. أورو ريبار، قطع غيار لجميع أنواع السيارات، جودة وضمان وسوم مناسب.
رجعنا دونك توا البيرة قصعة وين موجود لو شوروم تاع بي واي دي وين يستنى فينا سي عبد اللطيف قلال ديريكتور نتاع اليوس كارس ديستريبيوتور اكسكلوزيف نتاع بي واي دي في تونس. سي عبد اللطيف نجم دونك نجرب اليوم سو تو نوفو تانك والحقيقه سي ان كود كور عجبني برشا في الديزاين تاعو عجب زاده برشا العباد اللي شافونا اليوم نصوروا فيه بوكو دوبسيون بوكو دو تكنولوجي ان تري بون رابور كاليتي بري هذه هي لا فيلوزوفي نتاع بي واي دي في تونس. شكرا صدري على الاستضافه في برنامج اوتو برو ليميسيون بي واي دي. اول حاجه نحب نحكي عليها هي بي واي دي ايش تقصد. بي واي دي هي بيلد يور دريمز حقق احلامك. لا فيلوزوفي دو بي واي دي هي تكون شركه رائده عالميا في السيارات النوفيل انرجي، واليوم كما دخلت السوق التونسيه هي اكتسحت السوق الامريكيه اللاتينيه واوروبا، وهي شركه صينيه تاسست عام 1995 ومدرجه بالبورصه نتاع هونغ كونغ وشانزان. ولفت الانتباه اللي هو مسيو وارن بوفيت لو بلو غران انفستيسور de la bourse de New York. Il détient 10% du capital de BYD. C'est un bon signe pour les investisseurs côté confiance dans la marque. BYD, dans sa philosophie de positionnement sur les véhicules nouvelle énergie, elle a raflé sur les dernières années plus que 1 million de ventes de véhicules à travers le monde. بالنسبة للسيارات خفيفة، الشاحنات والحافلات. في 2021 بي واي دي كملت على النسق هذايا وعملت اون بيرفورمانس كيف اكسبسيونيل. الموافقات 259 ألف سيارة فئة الكهربائية، واكتسحت السوق الأوروبية. دونك دخلت للبي سكانديناف فيا النرويج اللي في 8 أشهر باعت فوق 1000 سيارة تونك كما الموديل هذا. دونك موديل اي في homologué en Europe. Voilà, homologué en Europe وعاملة دي بيرفورمانس اكسبسيونيل دو كوتي بوس إلكتريك. واليوم نشوفوا فيها في لي غراند فيل اوروبيان تيل كو لندن، روم، امستردام، مدريد. On peut citer le showcase, le bus rouge à double étage à Londres. Donc c'est une très belle performance pour la marque BYD sur le marché londonien. اليوم حتى من المصنعين العالميين الكل شفنا تصاريح نتاع المسؤولين اللي من 2025 2030 المصنعين هذول الكل باش يمشيو بور لي فيكول نوفيل انرجي، معناتها نقولوا السياره الهجينه الهيبريد والسياره الالكتريك. واللي اليوم بي واي دي elle s'est positionnée comme leader vu que تصنيع البطاريه سي in house donc chez eux. واليوم يرافل بلوس كو 20% دو بار دو مارشي مونديال في جميع انواع البطاريات. بي واي دي elle a lancé les blade batteries, donc ce sont des batteries performantes et sécurisées اللي تعداو les tests les plus performants en termes de crash, perforation par des clous, chaleur, inondation. وهذه c'est une batterie اللي اليوم تعطينا توصلنا حتى des performances de 1000 km d'autonomie. واو دونك فوالا كيما شفتوا كيما قلت لكم اول حلقه بي واي دي ماهيش اي ماركه سي ان غران جروب. وانت سي عبد اللطيف بالنسبه لتونس quels sont vos objectifs et vos ambitions? Pour le marché tunisien, nos objectifs c'est de se positionner sur le marché voitures thermiques, essence, et aussi les voitures électriques. Donc déjà في الجام نتاعنا اللي باش نلانسيوها في تونس دونك نلقاو لي سوفي دو غراند فورما اللي هي التونغ، لي سوفي بالحجم المتوسط هي السونغ، ونلقاو لا برلين فاميليال لا اف 3. اي اوسي بور لا جام الكتريك باش نبداو بالفواتور يوتيليتير دو بلاس اللي فيها اوتونومي 300 كيلومتر اللي هي موجوده زاده توا في تونس. ودون 2 سمان 3 سمان باش تكون عندنا لو تاكسي اللي فيه اوتونومي 400 كيلومتر، ولي سوفي تونك الكتريك اللي فيها اون اوتونومي دو 500 كيلومتر. باش تكون عندنا جام اسي لارج. و 2022 باش نمشيو للي فواتور هيبريد زاده موتور الهجين اللي معناتها يخدم ايسانس والكتريك. واليوم اللي هو فيهم جدوى التكلفه نتاع 100 كيلومتر ما تتجاوز ال 5 دينار مقابل الليسانس اللي نوصلوا فوق ال 15 دينار. دونك فما هوني ضغط على التكلفه اللي يوصل 70%، ويكون فما حتى بالنسبه للدوله ديزافونتاج اون تيرم دو كاليتي دو في موان بوليسيون. الدعم نتاع الطاقه باش يكون اقل، وحتى البيدجي سونتي زاد باش يكون فما اقتصاد للدوله خاطر فما اقل تلوث. ا بارتير دوجوردي ديجا Helios Cars, partenaire de BYD en Tunisie, il s'est engagé à la mise en place d'un réseau les bornes de recharge, شبكات الشحن مع nos confrères. Donc اليوم نجموا نلقاو فوق 30 بورن دو ريشارج موجودين في تونس في اماكن مختلفه، نزل باركينغ، لي ستاسيون دو سيرفيس، واللي هما من 7 كيلووات لل 40 كيلووات. اليوم احنا عندنا لابور رابيد 40 كيلووات avec
بيستولي تيب 2 موديل اوروبيان ونحث التوانسه المقيمين في الخارج يجيوا لتونس بكراهبهم الالكتريك والهبريد ويتمتعوا بتكلفه نتاع التنقل رخيصه. ومرحبا بهم ومرحبا بكم في الشوروم تاع BYD. ميرسي بوكو سي عبد اللطيف. ميرسي عايشك. فوالا دوك احنا اليوم نجمنا نجربوا سو تانك كما شفتوا سي اون جام كومبليت BYD. باش نوريكم توا قبل ما نكملوا حلقتنا الموديلات اللي حكينا عليهم. دوك عندنا لو سونغ هو ان بتي اس يو في موتوريزاسيون 1 لتر 5 قويه 143 زيله. عندنا كيما التانك beaucoup d'options, de la technologie avec des feux full LED. On a la berline F3, une berline spacieuse, moteur Z à 1 litre 5 souma 42 مليون و500 دينار. وعندنا كما حكينا قبيله une voiture électrique. Le T3 donc un véhicule utilitaire et électrique في نفس الوقت الوحيد في تونس كهرباء professionnel avec un moteur électrique, une très bonne autonomie زاد يتشارج من الهوني 300 km d'autonomie, des bonnes capacités زاد de chargement. يرفع برشا ويهز حتى شي 700 كيلو. فوالا حلقتنا نتاع اليوم وفات كما شفتوا BYD سي اون جام كومبليت ماركه جديده دوك في السوق التونسيه. تنجموا تكتشفوا الموديلات هذم في الشوروم نتاعهم في بير القصعه. وانا نعطيكم موعد الجمعه الجايه نفس الوقت نفس القناه pour de nouveaux essais. Salut. عيش ثنيتك مع شيل فيول سيف. أورو ريبار قطع غيار لجميع أنواع السيارات، جودة وضمان وسوم مناسب.